إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك في أي صورة ما شاء ركبك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم
الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك عين निकालिए فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين حافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا
والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. आखिरी आयत को पढ़िए शाबाश, शुरू से यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैआ वल-अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह. इस तरह नमाज में पढ़ते हैं, इसको बोलते हैं हदर. आप दोबारा सुनिए. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इज़ा समाउ फतरत व इज़ल कवाकिबु इंतसरत وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم. पढ़िए सारे. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ऊंची आवाज से بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ये पढ़ा हुआ है, ज़रा तरन्नुम से पढ़िए, लहजे के साथ पढ़िए, अरब लहजे में पढ़िए ज़रा। وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون आगे पढ़िए, जुबानी पढ़ने से लियौम अज़ीम पढ़िए। लिरब्बिल आलमीन आवाज में जान पैदा कीजिए। कल्ला इन्न किताबल फुज्जारि लफी सिज्जीन इन्न किताबल फुज्जारि लफी सिज्जीन वमा अदराक मा सिज्जीन जी
يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين شابه. كلا بل ران